عليكم، مرحبا بكم في هذه القناة العقارات. كما كتشوفوا هذا شقق اقتصادية 2026 مدينة الدار البيضاء، دو F3، جوج بيوتا وصالون وكوزينة وحمام. شوفوا راه مازال خدامين فيها ما شاء الله. ما كرهناش تكون عندنا شي وحيدة بحال هادي ان شاء الله. الله يصيب. راك تشوفوا فيهم جوج بيوتا وصالون. وكاع اللي شاف هذا الفيديو الله يرحم الوالدين ما ينساش يتابونا معنا باش غير نتزاوجوا غير 1000 مشترك باش نحقق الشهرة تاع اليوتيوب، باش ندفعوا هاد القناة المراجعة ونعاودوا نستافدوا منها، واخا غير 300 درهم ولا 500 درهم في الشهر راه زايدة فيه. المهم هادو الشقق هادو قرابين لسباتة أو شارع شجر ما بين مديونة أو الدار البيضاء، يعني ما بين مديونة وسباتة، مشروع الرشاد. هاد الشقق هادو مشيتو على البيع، هادو خاصين غير المستفيدين أو صحاب الهدم أو صحاب الترياب، يعني ما مديرين حتى شي بلاكة تاع البيع أو مكتب البيع، يعني هادو غادي يكونوا غير أصحاب المستفيدين. نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو، وإن شاء الله في المستقبل راه فيما نخدموا في هذه المشاريع إن شاء الله اقتصاديا نبقى نبارطاجي معكم فيديوهات بحال هذا. وشكرا لكم.